طيب، هل نطمح للتتويج بكأس أمم أفريقيا بالمغرب؟ انا شوف يوسف، انا تفكيري وحسب رايي من المحال الجزائر تتوج بكاس افريقيا في المغرب. لماذا؟ يعني قلت لك من الحكم تاعهم يوسف. معليش، وش حيديروا لنا اذا وش كنا يديروا منتخب لنا؟ قوي؟ كيف راح يعني ترجعنا يحبسوا المباريات؟ راح ترجعني للور، نوريك الكاميرون لهنا بلي يربحونا. معليش، كاميرون لهنا ما كناش منتخب قوي. اه. لم نكن منتخبا قويا لتلك اتق الدرجه. الله يا يوسف، ما كنتش منتخب. لكن ما يعني ما انا نحلموش بالتتويج. صراحه لما نشوف المخزن هذا، الجزائر ما دير والو في كاس افريقيا هذه هل تتمنى ان تلاقي الجزائر المغرب في نهائي كاس امم افريقيا؟ ان شاء الله نتلاقاو ماشي تم. وين؟ ما في كاش بلاد اخرى، والله العظيم تقول لي تتلاقى بهم، تلاقى بهم تم يربحك بالسيف يوسف. ما كاش في football africain، نحبوا ولا نكرهوا، ماهيش تلعب الكره المستديرة هذيك اللي راك تشوفها انت في اوروبا ولا كل الشعب المغربي ماهوش عايش يوسف. ما تشوفش les réseaux sociaux يوسف، ندار نقول لك والله وتفتح الابواب الجزائرية يا مغربي ما يقعد تما الا من رحمك.